اول حاجة هنبتدي بيها وهي الصامولة دي اول حاجة هفكها ونكمل الفيديو. طبعا هي بتتفك بلقمة 10 مللي، ويفضل تبقى ال10 مللي طويلة. طبعا يا صديقي انا عملت كده كهدف تعليمي مش اكتر، لكن انت عادي تفكها من بره. وهنحتاج سيستم نعملها على الفك. اهم حاجة انك توصل ان دي تبقى مرخية ما تبقاش مشدودة. بس على كده ونبص هنا، خلاص بقت مرخية كده تمام. تبتدي تشتغل، عشان هتلاقي اول حاجه بتحصل وهي انه يقولك اصل الطنبوره مش راضيه تطلع فنضطر نقطعها، او اصل فيها شفه عاليه فهنضطر نقطعها. باشا فك الهاند الاول، ماشي، وخليها تفك كده تمام. دوس على الاتنين دول، شايف دوس عليهم ازاي؟ تمام، دوس عليهم كده خلاص. الفرامل اللي ورا فكت، وفكت هاند كمان، عشان ساعات بتبقى معلقه في الهاند. بس فزي ما قلت لك هتدوس عليهم لورا، ماشي، هما بيبقوا مشدودين لقدام. تمام، دوس عليهم لورا. ركز معايا في الخطوات دي كده. اول حاجه هنحتاجها وهي لقمه 17 ودراع عزم ودراع تطويل، يد ثابته ودراع تطويل. ما تقلقش من حركه العربيه، كده كده تمام يعني. وانا عامل حسابي ومدي للعربيه الغيار الخامس. هترفع الكوريك من المكان المخصص ليه. طبعا مش هتفك الكاوتش غير لما تدي للعربيه هزه صغيره كده تتاكد انها ثابته، علشان ما تقعش وهي على الكوريك. هنفك المسامير، اتاكد برضو كده الكاوتش بيلف تمام، مفيش اي ضغط من الفرامل عليه. وبكده نبقى فكينا الكاوتش. اي مفك عادة وشاكوش صغير. تمام زي ما انت شايف اتفكت. لقمة 32، بس اتمنى ان حضرتك تجيب الطويلة مش القصيرة. انا للاسف غلطت وجبت القصيرة. طبعا ليها طريقة ربط معينة، فبعد اذنك تابع الفيديو للنهاية. زي ما انت شايف انا مش محمل عليها نهائي، ماشي، يا دوب سندت عليها فكت. هل دي حاجة غلط؟ لا، ده كده كويس ان هي بتتربط بعزم شبه قليل. اهم حاجة ان الصامولة دي ما تقعش منك في رملة نهائي، علشان دي بتقفل على البلي بتاع الطنبورة. تمام زي ما انت شايف انا بحب احطها جوه اللقمة عشان ما تتطربش. كده المفروض هتطلع معانا بمنتهى السهولة. زي ما انت شايف طلعت اهي. تاخد بالك بقى من شوية حاجات، وهي
البلي اللي جوه الطنبورة. كده الطنبورة طلعت، تيل الفرامل اللي قدامنا. طبعا قبل أي حاجة محتاجين ننضف الأكس من أي تراب ممكن يكون جاي عليه مننا أو شحم زيادة. وننضف الطنبورة نفسها. بص بقى يا صديقي، أول حاجة لازم تعرفها إن هو ده الرجلاج بتاع العربية، ودي سوسة التثبيت. سوسة التثبيت هدفها الوحيد إنها تضم الطنبورتين لجوه. ليه بقى؟ لأن هما لو سابوا مفتوحين لبره فكده الفرامل هتفضل ماسكة في الطنبورة، فلازم يبقى في حاجة ترجعها تاني مكانها. ماشي؟ اللي تحت ده ثابت ما بيتحركش، ما بيطلعش ولا بيرسل، هو اللي فوق بس اللي بيتحرك، وده البيستم. لو انت حاولت تغيره بنفسك وانت بتشيله، كل اللي هتعمله انك هتفك ده الطبق ده ماشي باي زراديه، تجيبه كده وتلفه كده. اول واحد اتفك وادي التاني اتفك، وخلي بالك عشان الحاجات دي ما بتتباعش. المكونات بتاعتها طبق، سوسته، ومسمار. تمام. وهنا برضو طبق اهو وسوسته والمسمار. ماشي. لو وسع منك الطبق وما بقاش ماسك في المسمار وبيفلت كل شويه، اقلبه الناحيه التانيه عكس زي طبق الاكل. ماشي. ودق عليه دقيقتين وارجع ركبه وهيرجع شغال معاك تاني. ماشي. نيجي بقى ايه اللي بتعمله لو انت هتغير. لو انت هتغير ماشي، بتاخد دي تشدها لبره ماشي، بس علي الرجلات شويه عشان ما يقطعش الجلد بتاع البستن. ماشي، اللي هو الماستر الخلفي يعني. ماشي. علي الرجلاش مش مهم. ماشي. واول ما هيطلع معاك السوسه دي بتقع منه، هتاخدها زي ما هي تركبها ماشي في الطقم الجديد. فزي ما انت شايف هو كده كده الموضوع سهل. عندك السوسته دي والسوسته دي، الرجلاش راكب عليه واحده ثابته هنا وسوسته هنا ماشي، راكبه في الحته دي بالظبط، وهنا راكبه هنا وهنا ماشي. السوسته السفليه دي زي ما هي كده، معندكش اي حاجه تاني. وده السلك بتاع الهاند بريك ماشي. بتيجي الجزء ده فيه حرف يو كده، والسلك بيدخل جواه وتقفل عليه بزراديه او بكماشه وخلاص. بس انا مش هغيره، انا بس في الفيديو ده هظبط رجلاش. فانا هنا محتاج اعلي الرجلاش شويه، فهنلف كده. تمام. كده انا لفيت الرجلاش. نجرب. زي ما انت شايف بقت ناشفه ماشي. نسيبها زي ما هي ونطلع رمان البلي اللي هيغلبنا كل شويه ده، وهنشحمه على فكره ماشي. كده يبقى هنقلب الرجلاش. دايما يبقى عد عدد اللفات اللي انت مشيتها عشان تبقى عارف هترجع قد ايه. برضو لحد ما تقيلة شوية. انا برجع خطوات بسيطة جدا علشان ما ارجعش بزيادة وارجع اظبط وهكذا. ماشي. انا دي كده تمام بالنسبة لي، وعشان في شفة صغيرة هنا بس الشفة دي بتتعالج يعني. بص بقى يا صديقي، بما اننا فاكين فنشحم بالمرة، ليه لا؟ تمام. ده ايه بقى؟ ده شحن بالMOS2 ماشي. ده منع احتكاك اصلا، فده هيقلل معاك الاحتكاك، وفي نفس الوقت بيطول معاك عمر البلي جدا. وطريقة التربيط الصح هي اللي بتطول معاك العمر جدا، خلي بالك من النقطة دي. وهنيجي هنا نحط الباقي ماشي. انا شايف ان دي كده تمام بالنسبة لي.
بص، مجرد ما دخلت خلاص بقت تمام، لان في شفه هوريها لك في العجله التانيه اكتر. ماشي، بص طبعا زي ما قلت لك الصاموله لازم تبقى نظيفه، مينفعش تركبها وسخه، عشان لو ركبتها وهي متوسخه او فيها تراب ممكن التراب ده يدخل على البلي جوه. طبعا انت فاهم لو التراب دخل على البلي هيتاكل اسرع طبعا، وهيحصل مشاكل في البلي. فاحنا في غنى عن الكلام ده، احنا ناس كبيره. بص بقى يا صديقي، يا هنا اهي، شايف يعني يا دوب التيل الفرامل لامس الطنبوره. نصيحه اخويه، اوعى تدخلها عافيه او دق، لان ساعتها بامانه هتقطع الطنبوره بعدها. ماشي اهي، وشويه بتقف يا دوب لمسه. ماشي، طريقه الربط الصح للصاموله دي من وجهه نظري المتواضعه، ماشي، ادي اليد الثابته بايدي وانا قاعد، بس كده كده هي اتربط، مش هلاقي 2 3 واقفين بيتنططوا عليها. ماشي، كل ما هتربط عليها زياده كل ما هتدوس على البليه هتبوظ. ماشي، وهتبقى لفتها انشف. حتى انت شفت مجرد الضغطه البسيطه دي نشفت البليه. تمام، فهي يا دوب الحاجه البسيطه دي، اكتر من كده هي بتبوظ، البليه بتبوظ. ماشي، وهتغير بلي كتير عشان الناس اللي بتشتكي كل شويه بغير بلي خلفي. انت زي ما شفت هي يا دوب لمسه، ماشي، حاجه بسيطه مش اكتر من كده. هنطلع وهنحط شويه شحم بسيط مش اكتر، علشان يبقى ايه، لو مثلا اتاخرنا قعدنا ناسيينها يبقى في اي شحم في العجله، تمام، يشحمها. وزي ما قلت لك يا صديقي، ده شحم بالام او اس 2 في منع احتكاك. الشحم ده غالي مش رخيص، لكن العلبه دي لو لقيتها هتلاقيها بسكه ال 180، حلوه جدا، احسن من الانبوبه بتاعت الاسنان اللي بتجيبها من ليكو مولي ب 250. فدي حلوه جدا، يا ريت اللي يلاقيها يشتريها على طول ما تفكرش. طبعا نفضنا هنا كويس وهتبدا. ماشي، اي شحم زياده هنشيله ونجرب، بس كده كده تمام. ماشي، انا بحب دايما شايف النقط دي اللي بسبب الجنط، ماشي، حط عليها نقطه شحم كده بس عشان الصدى وعلشان ما تتاكلش، ويا دوب لمسه يعني مش كتير. تمام، دايما بحب وانا بربط الكاوتش يبقى بالوضع ده، 2 لفوق و2 لتحت، وهفهمك ده واحنا بنربط دلوقتي. بعد اذنك ما تجريش الفيديو لان في معلومات كتيره هتفيدك، لو هي متكرره بالنسبه لك ممكن ما تبقاش مكرره لحد تاني. المهم نجرب اخر مره. انا شايفه حلو جدا ومش قفش. الخطوه اللي بعدها وهي ان احنا هننزل الكوريك، يا دوب الكاوتش يلمس الارض، حاجه بسيطه يعني، ونربط. بس كده يا صديقي، كده احنا خلصنا الاولى، نروح للتانية.
طب فرضا انها مش راضيه تطلع من مكانها، هتعمل ايه؟ مفك عاده من هنا ومفك عاده من هنا، وتدوس على الاتنين مع بعض هتطلع. ماشي كده اهو. تمام، فهمت. هنجرب لفتين ونشوف. ولفتين بتبقى اللفه عباره عن ربع حركه. ماشي، انا بقول نشحم لان هي غالبا هتيجي على طول من اول مره. طبعا اي شحم زياده هتلاقيه على البالي يشيله. وهتشحم المكان اللي بتبات فيه، وما تقلقش، وانت كده كده بتكبس بيدخل شحم للنص التاني. ونجرب. بسم الله. طبعا اهي فرصه نعرف بيها ايه اللي هيحصل لو حصل معاك كده برضه. اول حاجه هي ان احنا هندور ادينا كده ركبنا الرجلاش. تمام، نبتدي بقى نركب المسامير. هنحط اول مسمار، وبعديه السوستة، وبعديها طبق. هتمسك الطبق بالزرادية وتلفه. يتبقى الناحية التانية. ماشي، هنحط المسمار والسوستة، وبعديها الطبق، وبس على كده. المشكلة كانت في ايه؟ ان هو كان زيادة، فانا هقلله شوية. كده في لفة كمان. كده انا لفيت 4 لفات اللي هي لفة كاملة. ممكن نجرب بالصامولة ونشوف، عشان انا كده حاسس ان هي تمام بقت كويسة، فهنربطها بالصامولة عادي.
ونشوف. انا شايف انها تمام. اسمع الصوت. فانا شايف انها كده تمام وهربط. هي بتلف ولكن بتمسك حاجه بسيطه. طبعا احنا شحمناها ماشي، وزي ما قلنا ان طريقه الربط مفيش اسهل منها. بعد اذنك ما تحاولش تربط بزياده. ادي اهو واهو. وانا قاعد بس انا مش محتاج اربط اكتر من كده. طبعا زي ما انت شايف بتلف وبتقف لوحدها، فمعنى كده ان في احتكاك بسيط ما بين التيل وما بين الطنبوره، وهو ده اللي احنا عايزينه. كده كده لسه هنشدها من جوه وهوريك طريقه الشد الصحيحه. بعد اذنك لو انت مستفاد بالقناه ماشي لايك ومتابعه. لو عندك اي استفسار ما تترددش وسيب كومنت. الحاجات دي بتفرحني جدا ماشي، واتمنى ان انت تستفاد بالفيديو لحد نهايته لان بجد المعلومات فيه كتير. بص بقى يا صديقي، اول حاجه نرفع الهاند شويه ونيجي هنا عشان نلاقي المسمار اللي احنا فكيناه. هتربطه على قد ما تقدر بايدك تمام. وهننزل الهاند شوف هنا هل لسه في مكان للعب ولا بتتحرك، بحيث ان انت اول تكة يبقى قفشت ماشي. هي دي اكتر حاجة بتاخد وقت، ونادرا لما تلاقي حد يعملها لك صح، ما تعملهاش انت بنفسك. نبص هنا مشدودة ما بتتحركش يمين وشمال، وهي بتشد نفسها تمام. نبص كده تكة تانية تالتة خلاص قفشت كده انت تمام. لو شديتها اكتر من كده التيل هيتاكل معاك اسرع، فبلاش. المهم هي دي اهم حاجة تاخد بالك منها. طب لو السلك ده نفسه اتقطم، لو اتقطم معاك من اول الصامولة ماشي، من اول الصامولة هنا بتفكه، هتشده لورا، هتعين دول تشدهم كده للجناب ماشي، هتشدهم للجناب، تطلع الناحية دي وتطلع الناحية دي وهتشدها. هتلاقي مكان المسمار نفسه هو اللي اتقطم، هتروح لأي حداد يلحمهولك ماشي، ما بياخدش 10 جنيه 20 جنيه بالكتير يعني. هات مسمار 10 طويل ويلحمها لك لحام كويس. ده لو ده اتقطم منك ماشي، بدل ما تشتري الحتة دي القطعة دي لوحدها عاملة ما يقارب 700 أو 800، وهي اللحام ب20 جنيه بالكتير هيحل المشكلة ماشي. ما تخليش حد يستغلك. عشان كده دايما بقول لك تابع الفيديو للآخر لأنك هتستفاد. لو في معلومة اتكررت مش مهم، لكن لو في معلومة جديدة انت سمعتها يبقى انت استفدت بيها. بس على كده مع السلامة. طبعا الحاجة اللي محدش هيقولك عليها تمام، انك بعد ما بتخلص وبتشد الهاند تخلص كل حاجة، المفروض ترفع فردة من الاتنين ايا كانت مين هي، وتديها لفة زي ما انت شايف كده. انت الوضع عندك تمام ماشي يا صديقي. شايف
مفيش اي حاجة موقفة الفردة انها تتحرك. ندي تكة واحدة بس للفرامل، وقفت على طول. طب نحاول نحركها، مش راضية. كده احنا تمام. وممكن نعمل حاجة كمان، وهي ان احنا نشد الفرامل درجة واحدة بس. ماشي، احنا كده دخلنا جوه، شدينا الصامولة شوية، لسه الفردة اهي تمام. ماشي، ونشوف اول تكة هتعمل ايه. بس خلاص كده يا استاذي، انت الفرامل عندك 100 فل وعشر.